بسم الله. السلام عليكم اخواتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب. ان شاء الله اليوم غادي نديرو كما كنت تلاحظوا في الصور طاجين القرنون ولا طاجين كورناع كما نقولوا حنايا، بالكفته، محشي بالكفته والحمص واللحم. هنا عندي قطعه تاع لحم، يعني هنا كل واحد والمقدور تاعه، يبغى يدير بالدجاج يدير بالدجاج. عندي حبه تاع بصل صغيره متوسطه، زيت وشويه دهان، نص مغرف هكا تاع دهان تاع قهوه. نحمروا البصله تاعنا مع اللحم ولا مع الدجاج، كل واحد وامكانياته. هنايا بعد اللي تحمر معايا البصله مع اللحم نضيفو التوابل اللي هي الكركم، السكنجبير والحرور والملح، ونخلطوا كل شيء باش يعطي البنه تاعنا. من بعد نضيفو هنا عندي الحمص، بطبيعه الحال يكون مشمخ يعني ليله من قبل نضيفوه. بما انه عندنا طاجين كورناع، طاجين غادي الكورناع تاعنا كنا نقيناه وغسلناه ونضيفوه تاني على المكونات تاعنا. نحمروا كل شيء مع بعض، يعني كي نقلوا هكا الصوالح تاني يعطوا بنه شابه. نقلوا كل شيء مع بعض، يعني نخلو شويه يدي النكهه تاع لي زيبيس وكاع في رحبه. ومن بعد هنايا غادي نجيب يعني ربع عود تاع قرفه، ربع يعني هنايا كما تشوفوا لي قسمه تاع الزوج نغسلوه بطبيعه الحال. وهنايا السنه تاعتهم نقطعوها، يعني القرفه ما نقووش بزاف ولا يعني باش تعطينا النكهه، مي ما تعطيش ديك النكهه القاطعه بزاف بزاف. ونمرقوا يعني من الماء حامي، ما يكون حامي. نمرقوا المكونات تاعنا كما راكم تلاحظوا. وهنايا نمرقوا كميه الماء يعني حتى نشوفوا اللحم تاعنا يعني تغطى بصح نجمو نشوفوه من الفوق هكا، يعني ماشي نغطو بزاف. هنا نوجدوا الحشو تاعنا اللي هو عندي هنايا نص 250 غرام تاع كفته، صفار بيض، عندي هنايا كميه تاع حشيش ومعدنوس، فص ثوم، توابل اللي هما سكنجبير، وعندي شويه يعني تاع كمون والحرور والملح. وهنايا زدت لها الشابير يعني ماشي بزاف، قد 2 مغارف ولا كبار تاع قهوه. ونخلطوا الخليط تاعنا. هنايا بعد اللي استفقدنا الطاجين تاعنا غادي نشوفوا هنايا غادي كي غادي نصيب الكورناع تاعي راه طاب، يعني ماشي طاب هذاك الطاب اللي تحرحر اللي نحل في الطاجين، لا اللي نقد نعمره بالكفته تاعي. غادي ريكوبيري الكورناع تاعي نحطه في كيس هنا في طبسي، يعني نحطه بجيه وغادي نحشيه بالكفته اللي راني اللي وجدتها بجانب. هنايا ها هي الكفته تاعي واجده والكورناع تاعي واجد. نبدا نعمر فيه بالكفته. هنايا نعمره، يعني هنا راه شويه حامي، راني نخدم وراه حامي، يعني راني كي قلعته من الكيكوطه تاعي نحشيه كاع بالكفته تاعي. هنا غادي تكون اللي يقول لي علاش على ما درتيهاش ديريكت وحشيتيه، يعني كاين نوعيه تاع الكورناع اللي يجي قاصح، غادي يكون نحشوه بالكفته ونطيبوه في المرقه، غادي الكفته طيب وكاع بصح هو يقعد قاصح. يعني راكم عارفين اللحم شو ما طول بزاف الاخر سواء الكفته ولا حاجه، شو ما طولت فطيه بزاف غادي هي وتولي قاصحه. يعني لهذا انا نفضل شو ما كانت النوعيه غادي نطيبه كي نحس نطخ الفرشيطه فيه تدخل وتخرج يعني بسهوله، بصح شو ما تفتتش في الاخر نقلعه ونحشيه. وهنا كما تلاحظوا غادي هذاك البيض اللي البيض تاع البيضه ندهن به الحواشي تاع الكورناع باش يلصقوا لي. هنا عندي مقله، هنا فيها شويه تاع زيت، غادي نخلي الزيت تاعي يحمى ونبدا نحمر في الحبيبه تاع الكورناع تاعي، نحمرهم من التحت، يعني كي نشوفهم حماروا مليح مليح يعني تخداو بريسك لون ذهبي. هنايا غادي نقلبهم على الوجه الزاوج اللي هو تاع الكفته، تاني نحمروه ابيض. هنا غادي يدي بنه تاع القليان وميم طون زعما الكفته غادي نطيبوها نص طياب، يعني هنا الكورناع تاعنا غادي راه بريسك طايب، قلنا نطيبوها نص طياب، الكفته عفوا نطيبوها نص طياب. وهنا بقات الكفته درتها بولات، يعني بولات هكا صغار، نحمرهم هما تاني في الزيت، نحمرهم مليح ونصفيهم هنا في ورق الماس باش تمتص لي كاع داك الزيت الزائد. يعني كي غادي نضيفهم في المرقه ما تجينيش ميدمه تاني بزاف، يعني ماذا بينا نشرب الزيت. هنايا كما تلاحظوا ها هي المرقه تاعي، نضيف الحبيبات تاع الكورناع،
غادي نقلع هنا اللحم تاعي، خاطر غادي يدير لي ليسباس وما عنديش وين نحط الحبيبات تاع الاخر. ماذا بيا غير نستف، ماشي نقيسهم، غير نقيسهم زعما هكا عشوائيا، نستفهم غير بالحبه ونستف الحبيبات تاوعي. يعني وما ما نقعدوش نحركو بزاف ولا نخلطو فيه بزاف، غير ما نحلوه ولا نخسروه. هنايا راني خليتها يا ربي واحد المابا ربع ساعه، يعني الكفته بلا فابور تاع الكيكوطه كاع طيب. هنايا هكاكم تشوفوا حرليتها، راني نشوف بلي وجدت. هنايا غادي نبداو نستفوا في الطاجين تاعنا كي راكم تلاحظوا في الطبق التقديم. نبداو يعني غير بالمغرف، الحبه تاعنا نبداوها غير بالمغرف خير ما تهرس ولا حاجه. ونوجدوا صحن التقديم تاعنا كما راكم تلاحظوا. هنا يعني قليت حبيبات بطاطا، يعني قطعتهم دوائر وقليتهم، يعني زايده للبلا تاعي. نستفهم كاع على الحواشي تاع البلا تاع الطبسي تاعي، ونستف القرناع واللحم في الوسط. وهو كي غادي يجي في النهائي طبق يعني من الاطباق اللي تكون نحتاجوها في رمضان. هو طبق يجي بنين شباب وسهل وماهل، وميم طون كل خطره نبدلو في الوصفات تاع القرناع. والسلام عليكم.